أصدقائي الأعزاء صباح الخير مرة أخرى. طبعا الجلسة الثانية عادة تبقى صعبة، خاصة جلسة بعد جلسة طارق البشري ونادية مصطفى مع حزب الألقاب، فأصعب أكيد علشان نستطيع احتواء الموضوعات الهامة جدا اللي تتناولها الجلستين. أنا اسمي حلمي شعراوي، مدير سابق ونائب رئيس العام مركز البحوث العربية والأفريقية في القاهرة، واهتماماتي أفريقية في الواقع. والأصدقاء الأعزاء معنا أساتذة فضلاء، ضيفنا من جامعة اسكندرية الدكتور عبد الفتاح، والدكتورة ناهد من جامعة القاهرة، والدكتور أحمد عبد الرؤوف جامعة القاهرة. أنا بيسعدني طبعا هذه الضيافة لي من مركز الحضارة الدراسات الحضارية، ولسابق قراءة ومشاركة في بعض أعماله، ولنا انتقادات متبادلة على تفكيرنا، لكن لا شيء نفسه ديمقراطي وموضوعي. شجعته ظروف الثورة أكثر طبعا، لأن إحنا يسارا ويمينا كنا ممنوعين من التعبير الخالص عن نفسنا، لكن الثورة وضعت كل الأفكار على المائدة أمام الجميع، أمام كل القوى الفكرية والسياسية والمجتمعية، وهذا شيء طيب. أنا لا أريد أن نفقد كثير من الوقت، لكنهم وضعوني رغم تخصصاتي في أفريقيا والعالم الثالث وكذا في هذا الموضوع المجتمعي، وفي عنوان خطير الشأن بين المجتمع والسياسة، تمكين الشباب وتحولات القيم. وهذا يعني عنوان كبير. أستاذنا أحمد يبدو مسائل ولا إيه من المركز، لكن لا بأس. فمركز الحضارة مهتم بالمفاهيم الحضارية، والأستاذة الدكتورة نادية شرفتني بهذا الموضوع الخطير. ما بعرفش عايزة يعني تتخانق تاني ولا إيه، لكن هي تسعدنا بأفكارها المتفتحة. لسه حد بيسألني صديق، غريبة إنهم جابوك يعني في الندوة زي دي، طبعا ليه غريبة؟ بس غريبة الصراع في المجتمع، الصراع في المجتمع قائم، وفي استقطاب بالضرورة. وأنا لست مع من الأول كده، لست مع استنكار الاستقطاب. العمل السياسي والعمل المجتمعي واسع في مجتمع كبير مثل المجتمع المصري، ولا بد أن نقبل. وتاريخ طويل من 3000 سنة، وعندنا ناس بتاع ان احنا نناقش التغيير، بيروا ان جذورنا من 3000 سنة حضارة لازم نتمسك بالحضارة الفرعونية ومش عارف ايه، وناس بيقولوا لا ثقافتنا أصلية مثلا قبطية لازم نشوف الوضع ده، وناس واقفين بينا عند 1400 سنة وبيقولوا هو ده المجتمع الفاضل اللي حصل ولازم نشوف احنا فين منه، عليه او ضده. اذا في هذا المجتمع تراكم طبقات اجتماعية، مش طبقات اجتماعية يعني اقصد طبقات تاريخية، مثل ما في طبقات اجتماعية. يعني في هذه الطبقات التاريخية جعلت التاريخ عبئا
علينا. أنا رأيي دايما الأيام دي إن التاريخ المصري ده بقى عيب، تاريخ الأمة العربية، ولما يجيبوها ويحيوه تاريخ العربية الإسلامية يبقى عبء أكتر. نشوف يعني نتعامل معاه كيف على أي حال. أيضا التحليل الاجتماعي أصبح عبء. تعرفوا التحليل الطبقي التقليدي، عمال وفلاحين ومثقفين وعسكريين وإلى آخره، ورأسمالية وطنية ولا كومبراتورية ولا خاينة ولا بتبيعنا كل يوم والتاني في حتة. ده تشكيل تفسير تحليل اجتماعي طبقي، وكان أو كاد أو يكاد يكون عبء بدوره التحليل. لذلك بأشكر المركز أهو إنه وضع فكرة الشباب، يعني بين الشباب والتحولات. القوة الاجتماعية السائدة والحقيقية الآن واللي لها معنى ديمقراطي هي إشكالية الشباب والمرأة. الديمقراطية تعني التعامل مع الاثنين دول، ليس فقط مسألة عمال وفلاحين وطلبة وعسكرية وإلى آخره وديمقراط. يعني التحليل الاجتماعي التقليدي، التحليل الاجتماعي الجديد بعد ثورة زي دي جعل في القاعدة الديمقراطية، لو أنت عايز تفعيل ديمقراطي، هم الشباب والمرأة في المجتمع. ومن ينكر دور الشباب أو يتجاهله أعتقد يعرض نفسه للخطأ. ومن يجعل المرأة هي يعني عدوه والشيطان اللي أمامه إلا نتخلص منه، هذا غير ديمقراطي بالمرة، ولا نناقش هذا. المسألة إن هذه العناصر بدون ما أدخل في حاجة تجعل كلمة تحولات القيم، كل اللي قلته ده عايزة علاج من المتحدثين. نحن معنا متحدثين شباب اهو، انا واضح ان انا جيت غلط وسطهم، فكويس يعني يتفقوا على الاقل مع وجهه نظر اللي بهديها للشباب، وهو ان الشباب والمراه هم القوى الاجتماعيه الديمقراطيه الحقيقيه. من هنا يعالجوا معنا الدكتور عبد الفتاح ماضي، استاذ العلوم السياسيه من جامعه اسكندريه، اهلا بيك في القاهره. الدكتورة ناهد عز وطالبة تكون المتحدثة الثالثة، ناهد عز الدين، أستاذ جامعة القاهرة العلوم السياسية. ثم الدكتور أحمد عبد ربه مدير القسم السياسي لبيت الحكمة للدراسات الاستراتيجية، وهنتعرف على فرصة كمان. طيب إذا وأستاذ العلوم أنا قابلته هنا أساسا، بس أهو المركز بارد. لا، ما بيت الحكمة عشان عمل أهلي، وإحنا بنناقش المجتمع والسياسة، وشباب بيت الحكمة في حدود علمي هم أكثر من يعني يناقشون المجتمع والسياسة بشكل يبدو متقدم عن غيره. أنا يسعدني وشكرا للزيارة لهذا الموقع، ونبدأ الآن مع الدكتور عبد الفتاح ماضي أستاذ العلوم السياسية. وعشان الوقت والمناقشات بقدر الإمكان لا تجعل 20 دقيقة، ولكن كل ما يكون أقل حتى علشان نستمع، لأن الموضوع خطير في رأيي، وموضوع التغير الاجتماعي، تغير القيم، مسألة عايزة مناقشة حقيقية. أهلا بك. بسم الله الرحمن الرحيم. أشكرك أستاذ الكريم أستاذ شعراوي، أنا يشرفني أنا جنب حضرتك اليوم مع السادة الزملاء الأعزاء، وأشكر أيضا مركز الحضارة ومركز الدراسات الحضارية على دعوتي للتحدث أمام حضراتكم اليوم. أنا أشعر أنه يعني تحدثنا كثيرا في السنتين الماضيتين، يعني وأنا بأعد المداخلة في الأيام السابقة يعني لم أجد أشياء جديدة كثيرة عشان أضيفها وأقول يعني أضيف إلى، لكن سأحاول قدر المستطاع الإجابة على التساؤلات التي طرحها المؤتمر أو أجندة المؤتمر. لماذا تحولت الثورة هذا التحول، ولماذا يعني خرجت الثورة من الشعب والشباب إلى النخبة، والبعد القيمي، ثم أيضا المخرج والمسار وما العمل بشكل عام. أنا سأحاول أن أتحدث عن يعني عدة نقاط أساسية تحت عنوانين أساسيين: التحولات ثم المخرج والمسار، أو إلى أين نحن مسير. يعني أنا يعني
كررت ذلك كثيرا، نحن في أعقاب أي ثورة من الثورات في أي دولة من الدول بتمر الشعوب دائما بحالات مرتبكة بهذا الشكل، وبتمر أو بتكون أمام مفترق طرق كثيرة جدا، واختيارات النخب عادة هي التي تحرك يعني أو تحدد مسار هذه الدول، بعيدا عن اختيارات الشعوب التي صنعت الثورات بشكل أو بآخر. نحن نحاول في مصر أن يعني النخب تختار ما تريده الشعوب أو الشعب، ولكن أنا في اعتقادي إلى الآن لم يحدث هذا، وكما حدث في الجولة الأولى أو في الجلسة الأولى الشعب كان أكثر وعيا وأكثر تمسكا بقيم الثورة من بعض النخب أو كثير من النخب فيها. فالمشكلة في الأساس هي اختيارات النخب وعقليات النخب وعدم استيعاب أولويات المجتمع وعدم ترجمتها في شكل مؤسسات وقيم وقوانين وأطر دستورية ومؤسسية وهكذا. النقطة الأولى يعني في التركيز على الشعب والنخبة. نحن قبل الثورة كما عرفنا وكما شهدنا وكما خبرنا انسداد الأفق السياسي الذي كان موجودا وفشل النخب السياسية التقليدية اللي هي موجودة إلى الآن في دفع النظام القديم إلى الإصلاح وإلى تغيير الأوضاع، أدى إلى أن الشباب لجأوا إلى والشعب فئات مختلفة من الشعب ما كانتش مسيسة بالشكل التقليدي، لجأوا إلى طرق غير تقليدية للمشاركة والاحتجاج. فشهدنا فعلا من مطلع يعني الألفية الجديدة تقريبا شهدنا أشكال وطرق جديدة للاحتجاج فعلا أثبتت أنها ناجحة. بدأت حتى بقضايا عربية، قضية فلسطين سنة 2000، العراق 2003، ثم من 2004 كما أشار سعادة المستشار قبل كده بدأ في حراك سياسي داخلي لمطالب سياسية داخلية، وإحنا كلنا مرينا بهذا وشهدناه. الحركات التي ظهرت في هذه الفترة اتسمت بأشياء مختلفة عن القوة التقليدية اللي كانت موجودة قبل كده واللي موجودة إلى الآن. حركات عابرة للقوميات، حركات غير منظمة، غير عندهاش تنظيم قوي، ما عندهاش في قدر كبير من اللامركزية والسيولة فيها، ويغلب عليها الطبع الشبابي. الشباب هم الذين خلقوا أو أوجدوا هذه الحركات بشكل كبير، وهي أيضا كانت، وده كانت نقطة جوهرية من وجهة نظري، كانت مطلعة على تجارب التحول، طلعت عن طريق الفيسبوك وعلى طرق إلكترونية جديدة، عن طريق بعض طرق التحول الأخرى، واستطاعت أن تفهم أن تغيير الأوضاع يتطلب عبور الأيديولوجيات ولو مؤقتا، والتركيز على المشترك والتركيز على التكتل وكذا. وده اللي عملته الحركات دي كلها، كانت عابرة وبتركز على يعني أشياء محددة. هذه الحركات أيضا رفضت فكرة التطبيع والتجزيء والكلام اللي احنا النظم أو القوى التقليدية كانت بتعتقد فيه، وترى انه لا سبيل الا يعني فكره تعديل قانون ما وكذا، ده كانت تدعو الى اشياء جذريه الى حد ما وتغيير شامل وكذا، ومعظمها يمكن كلها رفض الدعم الغربي على عكس ما كان يتصور البعض. هذه يعني الحركات كانت وطنيا من رحم المعاناه المصريه ظهرت وقدمت افكار كثيره، ربما بعد ذلك حدث ما حدث، والخارج هو الذي تدخل بشكل يعني قوي في مسار الثورة المصرية بعد ذلك. العلاقة بين هؤلاء الشباب وهذه الحركات الشبابية والنخب التقليدية هي الإشكالية الأساسية. الشباب فجر أو أشعل الثورة، والشعب التف حوالين الثورة، ثم قامت الثورة بفئات كثيرة من الشعب، لكن انتهى موضوع الثورة بعد حوالي 18 يوم، ثم سلمت الثورة إلى سلمت الثورة بشكل أو بآخر إلى النخب التقليدية لإدارة المرحلة الانتقالية. وإدارة المرحلة الانتقالية بدأت في أعقاب سقوط رموز النظام وليس النظام نفسه. يعني الثورة لم تنهي النظام بأكمله كما نعرف، لأنه إلى الآن في شبكة المصالح موجودة بشكل أو بآخر، الداخلية وأيضا الخارجية، والاتفاقيات اللي هي ما يطلق عليه في عصر العولمة بتاعنا ده اتفاقيات أمنية واقتصادية، ذات بعد أمني مع الغرب وذات بعد اقتصادي أيضا مع الغرب. هذه الشبكة لم تنتهي ولن تنتهي يبدو في المدى المنظور. الشباب أقاموا الثورة ولم يسقطوا النظام كله، أسقطوا رمز النظام أو رموز النظام، ثم تركوا بقية المهمة
لنخب تقليديه كانت في اعتقادي انا سبب في، واعتقاد الكثيرين، سبب في تاخير الاصلاح في مصر. هؤلاء الناس القادة التقليدية هي التي قادت العملية الانتقالية، وعلى رأسهم المجلس العسكري. المجلس العسكري كان جزءا من النظام القديم، والقوى التقليدية والأحزاب التقليدية جزء من النظام بالشكل العام، وجزء من استمرار الوضع على ما هو عليه بتشرذمها وتفرقها وكذا، مش خيانة وطنية كما يظن البعض. الشباب لم ينافس على السلطة ولم يدخل المجال العام بشكل منظم. هو ترك وانتظر ان يحقق او تحقق هذه النخبه مطالب الثوره اللي احنا عارفينها دي. يعني تصور ان النخبه ستقيم نظام بديل، وتصور ان النخبه ستعالج القضايا الاجتماعيه والاقتصاديه. هذا لم يحدث لاشياء كثيره، وسنعود الى الشباب مره اخرى. النخب التقليديه التي يعني بدات في اداره العمليه الانتقاليه في واقع الامر لم بشكل عام، ودي عناوين سريعه، لم تجيد قراءه الواقع. كانت نخب اقصائيه بشكل كبير. السنه ونصف بتاعت المجلس العسكري ما كانش فيه اي قدر من المشاركه، لم يشرك بقيه الناس واستمع اليهم، لكن هو اخذ القرار بعد ذلك. وايضا منذ ان جاء رئيس الجمهوريه استطاع في البدايه ربما يعمل مشاركه بسيطه، لكن بعد ذلك الاحداث انتهت الى انه اصبح هو الان مدبر الامر بمفرده او حزبه مدبر الامر. فنحن نسير بشكل انه من يتولى السلطه يفصل الاخرين او ينفرد بصنع القرار لاسباب كثيره. المشكله ان هذه النخب ايضا لم تمتلك رؤيه. المجلس العسكري ما قدمش رؤيه في السنه ونص، قال احنا عايزين مصر بعد 5 سنين هيبقى ايه، وما كانش دوره انه يعمل كده اصلا. ده كان المفروض يترك اصحاب الشأن اللي هم الشباب والقوى الحقيقيه التي قامت بالثوره ان هي تعمل. وايضا بعد يعني الانتخابات وكذا دخلنا في قصه طويله جدا من الامور. عدم حسم موقف القوى السياسيه حسب حسم امرها من مساله النظام البديل وهويه النظام البديل، انا في اعتقادي عمليه مهمه. نحن لم يكن لنا رؤيه بالاجمال كده احنا عايزين ايه بالظبط، شكل النظام ده شكله ايه. الناس بره كانت في اوروبا الشرقيه كانوا عايزين يبقوا زي اوروبا الغربيه، فعندهم نموذج وهناك وكذا. احنا لا، دخلنا في متاهات كثيره. الى الان بنسمع ناس بتتكلم عن اشياء مختلفه رغم ان هو في مجلس الشعب وكذا وبتاع، لكن في النهايه حسم الموقف من مساله الديمقراطيه وشكل النظام ورؤيتي شكل النظام البديل ديت مش واضحه بالنسبه لي، لانه مفاهيم الديمقراطيه الجديده دي مش مفهومه عند كثير من النخب السياسيه، وخاصه مع التيار الاسلامي، وربما زي ما قال المستشار كمان مع كل التيارات الاخرى. النخب التقليديه ادارت المرحله بعد هذه المشكلات الهيكليه اللي عندها، ادارتها بشكل سيء. انا بالنسبه لي لم اسمع، وانا يعني شبه عارف ببعض الامور اللي ليها علاقه بالتحول الديمقراطي بحكم تخصصي. مفيش دوله تحولت ديمقراطيه وذهبت لصندوق الانتخابات بعد 4 أسابيع او 5 أسابيع. ده عمليه انا لم اسمع عنها من قبل. الاحتكام الى الصناديق ياتي بعد التوافقات، وبعد نعمل حاجه ملموسه متوافق عليها نروح بها للصناديق بعد كده. لكن نحن لجأنا الى الصناديق لحسم خلافاتنا، فالصناديق ادت الى استقطابات وادت الى ما نحن فيه. كما اشار في الجلسه الاولى ايضا لجأنا الى المحاكم لحل المشاكل السياسيه. المحاكم ليست وظيفتها حل مشاكلنا التي صنعناها نحن السياسيون. فهذا امر في غايه الاهميه. ايضا دخلنا بعقليه اقصائيه وكذا، ولم في معظم الحالات ايضا كان بيبقى في نوع من الكتل الجبهويه او جبهه وطنيه لتقليد المرحله او كتله تاريخيه او ما يشبه. لكن فكره ان انا اتنافس قبل البناء في مرحله التاسيس، انا اسس وبعدين اسس ممكن في شهر شهرين لو احنا عاقلين ونخلص العمليه بسرعه، او ناسس في سنه سنتين كمان و3 سنين. المراحل الانتقاليه ممكن تبقى شهر شهرين، وما حصلتش يعني شهر وشهرين، بس بتبقى شهور معدوده، او سنه سنتين، او في الحاله البرازيليه قعدوا 12 سنه 15 سنه مرحله مضطربه. باسبانيا 2.5 سنين او حاجه زي كده. فمن بين سنتين لغايه كذا كان ممكن نعمل حاجات كثيره بس بدون تنافس، بدون ان احنا ننزل بصناديق واوزان نسبيه وتنافس حزبي، وانا ليا كذا وانت ليك كذا. احنا بنبني على اسس موضوعيه، المسطره اللي بنتكلم عليها مهنيه وموضوعيه، وبما يتلائم مع اولويات المجتمع. اولويات المجتمع اللي استاذنا الكريم الاستاذ شعراوي اتكلم عنها، يعني عندك شباب ومراه وعندك مهمشين وفقراء، غير العمال كمان عندك 60% تحت خط الفقر او حاجه زي كده، ومهمشين وملايين. فانا عايز اترجم نظام
يترجم لي اولويات المجتمع المصري بعد الثوره. ده مختلف عن اولويات المجتمع الاسباني بعد التخير. المجتمع البرازيلي كان عنده اولويات ثانيه، فانا اولوياتي اترجمها، مش هعمل دستور بشكل بعيد عن الواقع. طبعا في اشياء كثيره هنا، تسييس القضاء، تسييس عدم معالجه المساله الامنيه، عدم حسم مواقف كثيره، ثم اخراج دستور ايضا جيد في حاجات كثيره فيه، بس ايضا الدستور المصري ده انا بقول عليه ان هو لو وضع من 20 سنه كان هنعمل زيه. احنا دلوقتي بنتكلموا هناك لم يواكب التغير في المجتمع المصري، ولم يواكب التغير في نوعيه الديمقراطيه. الان الغرب بيتجه الى الديمقراطيه التشاركيه والديمقراطيه التناوليه وما اعرفش ايه، فانت ما عملتش مؤسسات عشان تمكن فيها الفئات الضعيفه وعلى راسهم الشباب والمراه والفقراء وكذا. ما عملتش حاجات جديده، الدستور ما فيهوش ابتكارات جديده علشان نقول تلائم مع متطلبات الواقع المصري، برغم ان هو افضل دستور مصري، لا ننكر ذلك يعني، بس ننكر ان هو لم يواكب التطورات. النقطة الثانية عشان ما استهلكش وقت كثير هو موضوع الشباب. ولماذا تراجع دور الشباب وما العمل؟ هيعمل ايه الشباب؟ الشباب كان قدامه الكلام اللي احنا قلناه، عدم وضوح المسار الانتقال، فشل القوى التقليديه لتشكيل جبهه وطنيه واداره مرحله التاسيس بشكل حقيقي وتشاركي، وكان قدامه ايضا مشاكل اخرى. كان عنده ان الشباب نفسه ما كانش عندهم رؤيه للتغيير، ده راجل ما عندوش اصلا، ما مرش ولا مارس العمل السياسي ولا كذا، بس هو عنده حلم، بيحلم ان مصر دي تبقى زي كذا وكذا وكذا، وعمل ثوره وعمل حاجات كتيره قوي من سنه 2000 عمال يناضل وينزل في الشوارع، كالشباب وغير الشباب الحقيقه. يعني هو في كتل من الشعب كانت تم يعني مهتمه بالشان العام ودخلت ونزلت وناضلت من اجل ذلك قضايا داخليه وخارجيه، لكن عدا ذلك هو لم يهتم بخلق البديل. ما قعدوش كده وعلى رويه ونكتب احنا عايزين ايه ونقرا عايزين ايه، في استعجال، في استسهال، في عدم نضج سياسي، في حاجات كتيره، لكن في النهايه ما كانش في الرؤيه الواضحه دي بشكل او باخر. ثم ايضا التطورات التي حدثت في المجتمع ساعدت على ذلك. حصل انه عندنا تم استيعاب الكثير من الائتلافات الشبابيه والحركات الشبابيه. في احزاب نشأت ثم اندمجت وانصهرت في احزاب اخرى. في ائتلافات كبيره زي ائتلاف شباب الثوره نجح موجود وبعدين داب وانقسم، وانشقاقات 6 ابريل حصل فيها انشقاقات. بعض القوى السياسيه الكبرى استطاعت السيطره على القوى السياسيه الشبابيه داخلها. الشباب جوه الاخوان مثلا اصبح كان ناس كتير بيتكلموا على ممكن دلوقتي يبقى فيهم امل زي ما حصل في الحركه التركيه، جيل وجيل وكذا. ما حصلش كتير، في ناس خرجت بس في ناس ثانيه تم استيعابهم. التنظيم القوي الشديد استوعب اشياء كثيره داخله. الاحزاب التقليديه الاخرى اليسار واليمين لم يفتحوا الباب امام الشباب. احنا مش شايفين كده انتخابات ديمقراطيه جوه الاحزاب وطلع لنا واحد شاب كده كويس له رؤيه ولا بتاع. ما حصلش كده في معظم الاحزاب التقليديه العاديه. فالائتلافات يعني تضررت من مسار هذه من هذا المسار. سقوط هيبه الدوله وعجز السلطه عن حل المسالتين الاساسيتين اللي عندنا في اعتقادي، مساله الامن وانفلات امني واخلاقي وكذا، ثم ايضا مساله الاستقطابات. الاستقطابات وصلت للشباب كمان، هم بدأوا غير مستقطبين وبدأوا بشكل غير ايديولوجي، لكن انتهى بيهم ان تم استقطابهم. احنا شايفين الان استقطابات داخل المنظمات الشبابيه. عجز السلطه، هيبه الدوله اللي سقط بشكل او باخر، عدم الثأر لدماء الشهداء، قصه العداله الاجتماعيه، اشياء كثيره جدا جعلت الشباب نفسه ينقسم وجعلته غير مؤمن بالقصه ديت وشايف ان الثوره فشلت. وناس بقى اختلفوا، ناس عايزه تدمر بقيه الدوله ومؤسساتها، ناس عايزه تكون جيوش إسلامية للسيطرة على الدولة لأن هم شايفين ده الحل. ناس تانية عايزة تعمل لها بعد فوضوي وكذا، وناس عايزة تغير اجتماعيا واقتصاديا قبل سياسيا. بقى مفيش رؤية واحدة تجمع هنا. عشان ننجح نعمل رؤية واحدة ونمشي عليها ونتكتل وراءها بشكل أو بآخر. فتشتتت المطالب وتعددت وتنوعت الحركات والائتلافات الشبابيه ودخلنا في متاهه كبيره. جزء منها ان احنا اصبحنا الان بنبني ثمار المسار الذي بدأناه. انا في اعتباري انا بدأنا مسار غير متفق عليه. مش حكايه الانتخابات اولا ولا الدستور اولا، احنا نتفق على ايه الاول؟ معظمنا مش 100%، 70-80% من الناس تقول احنا عايزين كذا، لكن احنا اللي حصل ما حصلش كده. ونسب المشاركه في الانتخابات مضلله في الفترات دي. انتوا شايفين حضراتكم ان التصويت في
باكستان البارح او من كام يوم 60%. احنا صوتنا على دستور بعد ثوره كبيره ابهرت العالم ب 30% او 32%. فدي لا، انت مع الشباب الشعب لم ينجح في تثوير المجتمع. المجتمع كبير جدا 90 مليون ما وصلوش الثوره في مدن وقرى وحاجات كتيره وعائلات وقرايبنا ما حدش حس بالثوره خالص ولا عايز ثوره ولا بتاع، هو عايش لسه في المنظومه القديمه وكذا وما حسش بيه لان احنا فشلنا في ايصال الثوره اليهم، او من شارك في الثوره فشل في ايصال الثوره اليه. الكثير من الشباب يجد الحل الان في الاستمرار في العمل كجماعات ضغط، والبعض شايف انه لسه احنا قدامنا ناس كتير قوي قدامنا عشان تدخل احزاب سياسيه، لان المنظومه نفسها غير مشجعه. نعمل حزب ازاي وانا معترض على القانون ومعترض على القضاء ومعترض على الدستور وكذا، او بعضنا يعني. فبشكل او باخر هم ما عندهمش رغبه دلوقتي ان يوصلوا للسلطه، هم شايفين ان هم ما هدوش النظام القديم باكمله عشان يتنافس على السلطه. وما عندهمش الاولويه اللي انا اعتقدها ان هي في غايه الاهميه، هي التركيز على قضية محورية. في تجارب التحول معظمها كانت في جنوب افريقيا قضية المواطنة والمساواة وكذا، اركز عليها دي وانشئ اصلحها وبعدين ابدا اعالج بقية القضايا بنظام جديد. في كوريا الجنوبية كان عندهم مشكلة الانتخابات زي عندنا، عايزين انتخابات تعددية والعسكر يمشوا وكذا ونزيهة فعملوها. في اوروبا عايزين تعددية، كان حزب واحد يسيطر، اوروبا الشرقية. في البرازيل كانوا عايزين وامريكا اللاتينية يخرجوا العسكر، خرجوهم وبقى. احنا ما عندناش التركيز ده، احنا كل واحد فينا كل فرقه مننا عندها هدف مختلف، ما عندناش تركيز على صيانه او اقامه نظام سياسي بديل ومعالمه هي كذا. وبعدين النظام البديل ده هو اللي هيحل لنا مشاكل الفقر والمش عارف ايه وكذا، ويحل بقيه المسائل الاخرى. ده ما كانش عندنا هذه الرؤيه المشتركه بين اكبر قطاع ممكن من الشباب بشكل او باخر. أنا مش عايز أطيل كثيرا، لكن انشغل الشباب بأشياء كثيرة وقضايا جزئية وفرعية مش هي صلب الموضوع. دخلنا إن المحكمة دي هتحكم لنا ولا مش هتحكم لنا في القضية الفلانية، ده داخل السجن ولا خرج ليه ودخل ليه. وكان في قوة مضادة للثورة في الداخل والخارج تحرك هذه الأمور وتشجعها. عايزين الناس تنشغل في قضايا هامشية، لكن الأصل ونقيم نظام بديل وشكله ايه ده احنا مشينا عنه باشياء كثيره. العمل بشكل عام اخيرا في الجزء المتصل بالقوى السياسيه، انا شايف انه لابد ان يكون هناك حل سياسي شامل قائم على المصالحه الوطنيه الشامله وعلى مشاركه واسعه. الفتره فتره مشاركه وليست اقصاء ولا بتاع، يعني يبقى في رئيس وزراء من بره الاسلاميين لو في رئيس اسلامي، ولو في رئيس من بره يبقى يعني زي ترويكا بتاعت تونس دي بشكل او باخر، ويبقى في فهم ان احنا دلوقتي بنبني من اجل النظام بس، ما بنقدمش برامج متنافسه. برامج متنافسه بعد الاول انتخابات تاسيسيه، عاده بيبقى في انتخابات تاسيسيه ناسس، وبعدين بعد 4 سنين تاني في جنوب افريقيا قعدوا 4 سنين حكومه واحده وطنيه بنص القانون بنص الدستور، وبعدين نتنافس فليتنافس المتنافس. احنا بدانا نتنافس ولسه ما بنعملش حاجه. فهي دي المشكله الاساسيه بتاع عدم الاستهانه بالشباب وبقدراتهم وبمواقفهم المختلفه. دي عمليه في غايه الخطوره سواء من السلطه او المعارضه. الشباب هو اللي اشعل الثوره، هو اللي اسقط النظام في اكثر من دوله، وبيحرك اشياء كثيره، وبالتالي تجاهله من جديد او التعامل معاه لانه حاجه واحده دي عمليه خطيره، لانه ممكن تحصل موجات، والثورات عاده موجات، ما فيش ثوره موجه واحده. نادرا يعني ما بيحصل حاجه كده، فتتقدم الامور كده. لابد ان نوجد اليات للحوار والاستماع اليها، وانا اتصور انه اي حوار مع الشباب حوالين صلب النظام السياسي البديل وهويه وطنيه. يا جماعه مصر عايزه ايه؟ هويتنا احنا عايزين ايه؟ قيمنا الجماعه ايه؟ لان احنا فقدنا هذه القيم الجماعه، زي ما بقول لحضراتكم بعضنا عايز كذا فوضوي، بعضنا عايز كذا، بعضنا عايز جيش اسلامي وخلافه، بعضنا عايز معرفش ايه. في خطوات، في اولويات، في تدرج في كل شيء. من جانب الشباب انا اتصور ان التركيز على المشترك، بناء تحالفات اخرى عابره للايديولوجيات، دي عناوين سريعه، العمل في المجتمع والوعي المجتمعي وتثوير المجتمع بشكل او باخر، نقل قيم الثوره اليه ودفعه الى الاهتمام بالاولويات، عمليه في غايه الاهميه، والشباب اعتقد قادر عليه لانه بيشتغل في الشارع اكثر. التواجد مع الاحزاب، مع المجتمع المدني، مع النقابات، يعني النضال بكل السبل الممكنه بشكل او باخر. انا اتصور انه رغم ان هذه الايام صعبه، لكن ايام مبارك كانت اصعب.
ففي امل للتغيير. اتصور ايضا ان التحديات دلوقتي بقت واضحه وصريحه ومباشره، بالتالي هنتجنبها يفترض لو نحن اصحاب عقول. في النهايه ايضا هناك مسؤوليه مهمه لابد ان تكون امام كل القوى السياسيه الشبابيه وغير الشبابيه، ان مصر نموذج في المنطقه العربيه وفي العالم، فاذا حدث لا قدر الله وتعطل هذا النموذج سيؤثر على بقيه الدول العربيه، وبالتالي احنا لازم نضع في اعتبارنا، بعضكم بيشوف الاخوه العرب في كل مكان، احنا منتظرين مصر هيحصل فيها ايه، فمصر بتاثير كبير جدا ستؤثر على بقيه، فشلنا لا قدر الله سيؤدي الى فشل دول اخرى كثيره، ونجاحنا سيؤدي الى ذلك. انا اسف اذا كنت اطلت. شكرا. ولو انه برضه جعلنا يعني ما زلنا نتساءل اين الشباب في عمليه الثوره والتطور الديمقراطي، لكن اكيد هنواصل النقاش حول هذا. اخونا الدكتور احمد عبد ربه الاستاذ العلوم السياسيه كده، وموضوعه المجتمع الاهلي او مجتمعنا الاهلي الدفاع عن الحقوق ومسؤوليه التأمين. وكلمه مجتمع اهلي الحقيقه يعني كويس انك اكتشفتها بدل حكايه المجتمع المدني والاتهامات التقليديه دي. المجتمع الاهلي هو الاسم التاريخي التقليدي اللي المستشار طارق البشري يكتب عنه دايما عن الجماعه الوطنيه وتكوين المجتمع الاهلي كاساس للجماعه الوطنيه. اهلا. بسم الله الرحمن الرحيم. خالص الشكر للاستاذ الدكتور حلمي شعراوي. بس كويس. وخالص الشكر طبعا لمركز الحضاره اللي انا دايما بسعد حينما اكون في يعني حضراته. يعني من اكثر المراكز الجاده التي لها اجنده بحثيه واضحه ومستدامه او مستديمه، ما اعرفش اللفظ باللغه العربيه الفصحى يعني مستدامه. يعني خالص الشكر لحضراتكم. في الواقع